هسه شنو اليوم الاجواء؟ اجواء قتالية، اجواء رمضانية. من جامعة الهدى بتكريت. اجواء كلش حلوة، خوش مزينين الجامع ما شاء الله. خلينا نتقرب وياكم شوية من بين عندنا شوية. الإضاءة ضعيفة عندي. بس شنو؟ الا اشرد الا افلت، خاف واحد يدعمنا هنا على السمك. شلون الاجواء عندكم؟ سولفولي. الناس قاعد تقرا عندكم لو بس عندنا؟ من وين شفت المقطع؟ على راس الكل تنور. اليوم اجواء 40 فول ومقفول وملول. والله يخافون الناس، ما ادري شنو يسوقون بالقناة. مرة صاحبي هنا قاعد يصور، الدنيا جت تمطر، كان يجيك واحد يمشي بين السمك، كان يسبح بالماي ويتجي قبل الماي. انا خاف واحد يزرق علي من هنا. هذا ترى رجال كبير قاعد يقرا مو صغير، بس هو صوته ناعم. ما ادري قالوا يقلد القارئ العفو، قارئ الشيخ الغفوري وهيك، يعني هو كردي الرجال. الشيخ غفوري الله يرحمه كان يقرا بجامعة حيو، كان يقرا بجامعة الهدى. جاء رمضان، هلا برمضان، يا هلا برمضان، هلا هلا برمضان. اريد اسوي محتوى على اليوتيوب بس والله ما اعرف شنو، يعني شنو اللي انشر، شنو استمر فيه، ما اعرف، يعني محتار. اريد محتوى يكون هادف ويوصل ويجيب مشاهدات وعليه تفاعل والناس تحبه، بس ما اعرف شو اسوي انا صراحة. طيب شنو تنصحوني؟ واحد ينشر على الاقل يستمر يستفاد من المشاهدات.